هذه تبرقة، مدينة تونسية من أجمل مدن ولاية جندوبة. تبرقة مدينة سياحية بامتياز، 3 عناصر طبيعية يخلوا منها مدينة جذابة للسياح: لقاء الجبل والبحر والغابة. هذه قلعة تبرقة أو منارة جنوة بهندستها المعمارية المميزة تخليها تطل على كامل المدينة. المنارة مسكرة للعموم من عام 1994، من الفوق تنجم تشرف من خلالها على الشواطئ والغابات وميناء تبرقة، وخاصة السيد الأصفر أو ليزيغوي، الصخور العملاقة اللي عندها سحر خاص. تبرقة زادة عاصمة المرجان، وكما سموها لا فيل دي كوراي، أول منتج للمادة هذه في تونس. لهنا المرجان يتخدم ويتباع في أسواق الصناعات التقليدية، ويقبلوا عليه السياح وزوار المدينة. اليوم بعد أشهر من الركود النسبي ترجع الحركية لمدينة تبرقة. المناسبة مهرجان عريق، مهرجان الدولي للجاز اللي يرجع تاريخه لعام 1973. برشا الناس يجوا لتبرقة باش يعوموا باش يحوسوا، لكن زادا فما برشا منهم يختاروا مهرجان الجاز، منهم السفير الفرنسي بتونس. D'abord, les festivals disent beaucoup d'un aussi important que l'Assemblée des représentants du peuple, dans le fond. Les festivals, ils disent l'énergie, l'amour que les gens ont de leur territoire, de leur pays. Ils disent l'amour du patrimoine, parce que tous ces festivals se passent là, c'était dans l'ancienne basilique, qui est une ancienne citerne. Ils disent aussi la curiosité qu'on a par rapport à la création, aux artistes, et enfin par l'ouverture du monde. Et là, le festival de jazz de Tabarka, c'est ça. C'est-à-dire c'est un lieu du patrimoine, c'est des artistes qui viennent du monde entier, et c'est un public qui répond fidèlement comme au Kef, à Sika Jazz, où j'étais allé. بديت بيا برشا وديما نحب نجي لهنا ونحب نعدي un petit moment avec mes enfants et avec mon mari. المدينة تعيش على وقع جاز، تعيش زادا كيف حركية استثنائية. عدد كبير من الجزائريين منهم تعود باش يقضي العطلة الصيفية بتاعه في تونس، ومنهم زاد يجي خصيصا للمهرجان. جيت من الجزائر من ولاية قسنطينة، جينا باش نفرهدوا الأولاد ونحوسوا شوية في تبرقة، وسمعنا باللي كاين فيستيفال دو جاز، قلنا نحضروا ونحوسوا ونشوفوا. مهرجان دولي الجاز كان انطلق يوم 22 جويلية المنقذي. قبل يوم 22 كانت نسب الإشغال في النزل في حدود ما بين 50 و 60%. مع انطلاق مهرجان جاز سجلنا خاصة في عطلة نهاية الأسبوع المنقذي هذه، سجلنا تطور في نسب الإشغال بلغت حتى 100% في بعض النزل في الجهة. احنا في البازيليك في قلب مدينة تبرقة، مسرح بهندسته المعمارية يهزنا للحضارة الفينيقية. طاقة الاستيعاب بتاعه 1200 متفرج ما بين الكراسي ومدارج. ساعات قليلة تفصلنا على سهرة الافتتاح مع تدة فيش متاع المهرجان ملكة البلوز والروك الأمريكية بيث هارت. هذه آخر التحضيرات. مسرح، الضوء، الآلات الموسيقية. لهنا نحكيو على عرض مواصفات عالمية، كل التفاصيل ضرورية ودقيقة. سبكتاكل يبداو 9:30 تاع الليل حتى تكشف الماضي ساعة. الماضي ساعة نتاع الليل لي تكنيسيان والناس الكل لموا الماتريال وتوسا. هي مغدو الصباح 10 نتاع الصباح ربلوت. ساعة تقريبا قبل انطلاق سهرات المهرجان نلقاو رواحنا في شارع الهادي شاكر، الشارع الرئيسي اللي يعدي للبازيليك. ومع مهرجان العودة اللي توقف من أوت 2007 الجاز يرجع من جديد لمدينة تبرقة في شكل سهرات عمومية. مهرجان الجاز محافظ على التقاليد نتاعو نتاع سنوات التسعينات وسنوات ال2000 اللي ما خلطوش باش يقصوا تساكر، لأنه طاقة استيعاب المسرح صغيرة. ينجموا يقعدوا هنا في القهوة في الساحة الكبيرة هذه، يسهروا ويتفرجوا في العروض مع شاشة عملاقة تركبت خصيصا للغرض. فيستيفال دو جاز حاجة مهمة، وقت اللي تقع تحيا البلاد وخاصة النهج هذا شارع الهادي شاكر تكثر فيه الحركية. وقت تكثر الحركية ثم مردود يرجع النزل ويرجع للمقهى ويرجع للمطعم، ولذا احنا ديما نحافظوا باش فيستيفال دو جاز يكون موجود كل عام بالنسبة لتبرقة. 10 غير بعد شوية وتبدأ سهرية الافتتاح، تسكروا فيه في ساعات. المسرح كومبلي، لكن عندنا تقريبا أكثر من 150 شخص قعدوا لبرا. السهرية بدأت مع الفنان الكندي جوي أويسيل، والناس بتسكر بتاعهم لبرا، الصف طويل وهما ممنوعين من الدخول. تصور كيما هكا ما تنجمش تعاون المهرجان. ساعتين على لافونس. بون من الاول قالوا لنا شدوا صف، من بعد ما عادش فما صف، بعد ولاو قالوا باش ناخذوا بالعشرة ما عرفتش كيفاش زرفتنا من 10 ثانيين حاسيلو. من بعد فوا دخلنا قالوا لنا فما عباد قعدوا
Il y avait une centaine presque معناتها دو موند اللي عندهم لي تيكي نتاعهم et avec ça قعدوا لبرا. فما اورجانيزاسيون معناها في الباب واقفين برشا عباد دخلوا العباد من اللوم بعديك جاونا قالوا لنا ما عادش فما بلايص واحنا قريب ال 500 واحد معناها في الباب ديجا مخلصين وقاصين وكل شيء تعدت ساعه اللي قبل بيث هارت معناها بعديك لعبت بيث هارت احنا دخلنا مي قعد برشا عباد قعدوا لبرا ما دخلوش. جوي أويسيل قدم عرض نتاعو برشا طاقة تفاعل كبير مع الجمهور ومن بعد غدا المسرح يخلي بلاصتو البيث هارت. المغنية الأمريكية كان عندها شرط باش تطلع على المسرح ما تطلع تغني إلا ما يدخل الجمهور للبرا. المنظمين ينصاعوا الأوامر الفنانة ينحيوا الكراسي يقفوا الناس ويدخلوا الجمهور اللي قاعد للبرا. On va vous demander gentiment, puisque là on va danser, on va faire la fête, on va tous être debout, peut-être d'enlever quelques chaises, comme ça d'autres personnes peuvent rentrer. Est-ce que vous êtes d'accord? Parfait. Alors on va le faire, on va se débarrasser des chaises, on va faire rentrer les autres personnes et que le spectacle commence. Merci. بيث هارت صوت كبير، حركية استثنائية، مرأة تعرف مليح فيش قاعدة تعمل، اسمه تاريخ وجمهور خاصة يتبعها ويحفظ لها. And everybody had so much energy, and then they were like singing the songs, and I'm like, oh my God, this is so neat, you know? I enjoy performing a lot, but sometimes you get these magical times where people really come with you. I mean, I hope I get to come back every year. على الاخر وميرسي بوكو لليكيب اورغانيزاتريس خاطر سي ان ريف كي سي رياليزي. من الغدوة قابلنا كاتب عام المهرجان باش يفسرنا شنو اللي صار بالتحديد في حفل الافتتاح. ثم زوز حوايج صارت. الحاجة الأولى ثم عباد دخلت بلاش سكر. عندنا باب اللي متالي في وسط المسرح بقى تحل ودخلوا منه العباد واللي هو كان ما كانش تحت السيطرة نتاعنا. الحاجة الثانية واللي ريناه هو سوء تقدير من عند الحماية المدنية بأن تذكر وقتها وآخر شيفر عملوه قالوا 1800 اللي هو يستحيل. وقلنا لهم احنا وقتها راهو مازالوا 122 البر 122 البر. بعد سهرة الافتتاح إيقاعات الجاز ما توفاش في تبرقة. مهرجان نذكركم أنه كان يمتد ما بين 10 و 12 يوم. سنة العودة مقتصرة على 6 سهرات كبرى. من بين الموعد الستة سهرة تونسية بامتياز مع جروب بنارس والفنان التونسي صبري مصباح. في الكواليس الناس الكل قاعدة تخدم بجدية ما فماش تفدليك مع تبرقة ومع جمهور تبرقة ومهرجان الجاز. هذوما البرايف وتعديل الصوت في المسرح برشا حماس للفنانين الشبان اللي افتخروا بقيمة مهرجان الجاز في تبرقة بالنسبة لمسيرتهم. أول مرة نجيو لتبرقة بقى أنا جيت كنت صغيرة وكنت كون يافي أونكور الفيستيفال بتاع تبرقة مي pour Brice et pour le groupe en tout cas en tant que chanteuse c'est la première fois. 9:30 متاع الليل البازيليك تقريبا معبي كما العادة. التصويرة استانسنا بها. الأداء كان أكثر من رائع على المسرح. المجموعة التونسية الفرنسية بنارس وصبري مصباح تجمعهم ذكريات قديمة وحلمة قاعدة تتحقق اليوم بمشاركتهم في المهرجان. فاجأت مش برشا ما تكون سنة في العباد باش تجي اما العباد كل واقفة هكا وتعيط صبري صبري صبري
سيتي ميرفيو بالحق معناتها عمري ما كنت تصور اللي كنت خايف منها البريستاسيون بالحق. برقه راهو معناتها برقه جاز حاجه كبيره ياسر بالنسبه لي انا. صبري مصباح بالنسبه لينا من الفنانين الشابين اللي كيفي انا معناها اللي نحبهم ياسر واللي نعتبر انه جبد كارته طلعت نوفي معناها الاغنيه الكبيره اللي حبت فيه العباد خاطر احنا نعرفوه من قبل ملي في الجامعه نسمعوه معناها يغني موسيقى اندر جراوند. اما الاغنيه اللي جبدت الجمهور اللي حضر اليوم واللي غنى معناها خليته يعرف صبري مصباح ويسمع موسيقى اخرى معناها مختلفه على اذنيه معناها. Les deux groupes عجبوني. Il y a beaucoup de potentiel. Il y a encore beaucoup à apprendre évidemment. Ils sont jeunes. Mais أنا personnellement عجبوني و je leur souhaite beaucoup de succès, de chance. 25 جويليا جازا تباركا يهزنا السهرية تجمع ما بين الجاز والافرو والموسيقى الكوبية. هذا روبرتو فونسيكا جازمان يجينا من كوبا مع 3 موجود على المسرح يحضر في العرض نتاعو هو فرقته الموسيقية. 9:30 متاع الليل السهرية تبدا والجمهور حاضر بنفس الطاقة نفس الحماس. فرصة أخرى باش نرجعوا بها أمجاد الموسيقى الكوبية على المسرح هذايا. This is my first time here in Tunisia, and I know that the music moves people, but this is a different culture, you know. And then I don't know. I was hoping that the people really love the music and then they react good. But it was really good. I mean, it was like any country that we have been. People dancing, singing. That was really good. I mean, I'm feeling really happy. تبع فيه عندي براتيكمون 10 سنين. خذيت كونجي وجيت خصيصا من جربه باش نجم نعمل معناتها نهار ثنيه راهو جربه تبرقه نهار ثنيه باش نجم نحضر. C'était pour des vacances à Tabarka et la chance de voir qu'il y avait le festival de jazz. Et c'est vrai que quand on a su que Roberto Fonseca venait, c'était un coup de chance. Donc on était ravis de profiter des vacances et de voir les musiciens. بالموسيقى الكوبية يهزنا مغني الجاز الأمريكي ستانلي جوردن العالم الخاص. في نفس الوقت نتعرفوا على الطاقات المميزة للجيتاريست والبيانيست متاعنا، فنان استثنائي شد الجمهور بعد ما قدم مقطوعات موسيقية، خاصة كيف يبدأ يعزف على زوز آلات موسيقية في نفس الوقت. في نفس السهرة نقعد كان مع الفنانة العالمية الأمريكية ديدي بريدجواتر، 5 مرة في تونس، هي اللي تعرف الجمهور التونسي والجمهور التونسي يعرفها مليح. امرأة عندها احترام وتقدير كبير للشيء اللي قدمته الموسيقى الجاز في العالم الكل. ديدي بريدجواتر تطلع على المسرح تعيشنا بيرفورمانس مميزة رغم تقدمها في السن. المرأة هذه مستحفظة مليحة على روحها وخاصة على صوتها. I want you to write my mother, tell her the shape I'm in. الجمهور الكل تفاعل معاها، تحفونا على الاخر، خفيفه على الاخر. اون بليس العباد الكل قعدت بعد الوقت دايوغ قعدوا حتى لين خرجت، دونك حاجه ياسر مزيانه. سيتي جينيال لينيرجيك معناها كيل افي انكرويابل. ما نعرفش كيل اجي لا ما سيتي انكرويابل.
tell her the shape I'm in. Please write my mother. C'est un énorme plaisir de revenir à Tabarka parce que la dernière fois c'était en 2005 et c'était bien avant la crise, donc j'avais beaucoup aimé et donc j'avais gardé des très bons souvenirs. Donc de retrouver ce pays et de trouver qu'il y a un mouvement vers l'avenir et qu'ils ont pu refaire ce festival, pour moi c'est une très bonne chose. جاز تباركا أو مهرجان العودة يوصل بنا لسهرة الاختتام، حفلة استثنائية، سهرة كبيرة بامتياز مع فنان استقبلته تونس في أكثر من مناسبة من التسعينات، لاكي بيترسون ضيف مدينة تبرقة، فنان البلوز، مغني، جيتاريست. علاقته بالجمهور التونسي تختلف تماما على باقي الفنانين. الحفلة وفات بعد ساعتين من الحماس من الجو، الجمهور مازال قاعد، لكن بيترسون يعاود يخرج على المسرح للمرة الثانية مع زوجته، والعرض كان غاية في العفوية. I feel like I'm at home. I feel wonderful. I really love this place. The first time I come here, this is where my daughter was conceived with my wife in this hotel right here 19 years ago. But I never lost one cause I was worried about the way that things might happen. فاجأنا معناتها ما كنتش نتخيل sur scène, c'est en live, c'est quelque chose d'autre. C'est d'autres sensations. Il était en symbiose avec le public. Le public a très bien rendu. مهرجان الجاز ماهوش فقط حفلات البازيليك، هو زاد تنشيط في النزول اللي يسكنوا فيها الفنانين. سين أخرى كل شيء منظم، ديكور خاص، آلات موسيقية، أضواء سهرية، لي افتر شو دخلوا من سنوات في تقاليد مهرجان الجاز. هذا ملخص جمعة في تبرقة، كل يوم لون موسيقي جديد، بعد البلوز، السول، الروك. الناس تمتعوا بعودة مهرجان عنده تاريخ كبير. نسمة الجاز أنعشت الناس الكل، من التاكسيستية للوتلة للقهاوي للمطاعم للريستورانات، فرحة تحسها في عينين ولاد تبرقة. الناس اللي يستنوا مهرجان الجاز الميسرة متاعهم باش ينجم يدور الدولاب في انتظار انه المسرح الجديد اللي توقفت أشغاله للأسف من 2003 يرجع يكمل ويحل أبوابه لنجوم العالم في موسيقى الجاز. اليوم السلطات والمنظمين يوعدوا بافتتاح المسرح هذا العام الجاي باش يستقبل لفائدة تبرقة 6000 متفرج. أكيد أنهم قادرين أنهم يعملوا نقلة نوعية اقتصادية ثقافية وفنية لمدينة تنسات مدة سنوات.